الراجل العجوز ده وهو بياكل بقى على الاكل بالغلط على جزمه واحد، وبيفضل يزعله بيقول انت مش عارف دي بكام، وبتدخل المساعده بتاعته بتقول انت اكلت ليه انا كنت هاكلك، والولد بيقول لها بص وسخ جزمتي ازاي انا عايز ثمنها، وبتقول انا اسفه بس هو مريض وبترعش جدا، وبيقول لها دي مش مشكلتي لو فعلا مريض وبرتعش كده ما كنتيش نزلتيه، وبيتضايقوا جدا من كلامه، وبيقول لها انا مش همشي من هنا غير لما اخد حق الجزمه، والبنت غصب عنها بتطلع من معاها 300 دولار وبتديهم له، وبيقول لها ايه ده الجزمه دي ب 1000 دولار، ولو ما اديتنيش الفلوس انا هكسر الكرسي اللي هو قاعد عليه، وبتطلع الفلوس وبتكون زعلانه لانها كده بتدفع مرتبها كله، وبعد ما بياخد الفلوس بيقول لها يلا امشي، وبتقول له ليه مش انت خدت حقك، وبيند على الجرسون وبيقول له اطرد الناس دي عشان العجوز عنده مرض الرعشه وما بيقدرش يمسك حتى المعلقه، والجرسون بيرد عليه وبيقول له لا طبعا مش هعمل كده عشان واحد مريض، وبيتعصب وبيقول له انت مش عارف انا ابقى مين، انا ابويا صاحب المطعم ده، وبيقول له برضه حتى لو ابوك اللي قال لي اطردهم مش هعمل كده وهثقيل انا، والناس اول ما بتعرف ان صاحب المكان بتقف له على طول، وبيفرح وبيقول لها شفت دلوقتي قوه الفلوس بتعمل ايه، بس بيفهم غلط والناس بتعطف عليه الزباله، وبيطلع كانوا واقفين عشان يضربوه مش احتراما ليه، والجرسون بيقول له اطلع بره، وبعد ما بيمشي البنت بتشكر الجرسون على اللي عمله معاهم.